concept de flash santé, c'est un concept innovant. احنا زوز du domaine, JIED, pharmacien, ou انا dermato, on a essayé de casser un peu les dogmes باش نحاولوا هكا مشينا من التونسي للتونسي باش نحكيو على الصحة. انت فارماسيان ميدسان مش كان لو ميدسان يشد الكابيني وفارماسيان يشد لوفيسين. انا وليندا عملنا حاجه كي سور دو لوردينير كما قالت هي اون كاس لي دوغم. On essaie de rehausser le niveau des émissions télé santé في تونس. Donc c'est la première émission santé présentée par des professionnels de la santé. vas-y وفات اخترنا باش نبداو في رمضان. علاش؟ على خاطر في رمضان الناس تولي تاكل كلها مع بعضها، ترد بالها تجي الفشله بعد رمضان يكسروا الامراض. فما ناس بحكم انهم مرضى بداو يخموا نسيموا ما نسيموش برشا حوايج. دونك اون سي دي اي هو شهر فضيل خل نستباخذوا بيه ونبداو. فوالا دونك بدينا هكاكا بشويه حبينا نحكيو مش كان على النوتريسيون، حبينا نحكيو على سانتي نوتريسيون. بون هو سي ان بو لايت معناتها لا سانتي حاجه لايت معناتها سانتي نوتريسيون با ميديسين تشوفها ماهيش رزينه ولا فهمتني. حبينا نحكيو باللغه التونسيه زاده، نحكيوش كلام صحيح، نحبوا نبسطوا المعلومه معناتها لا بلو سامبليفي بوسيبل. دون بار على خاطر واحد يبدا صايم مش باش انت باش تبدا تحكي له معناتها على حوايج هكا اصحاب وحوايج سالوهم لنا احنا دو بار ما براتيك سا براتيك. الناس اصحابنا الكل اللي ديما يسالونا هكاكا باش نحكيو على الكبار على الصغار نساء رجال كل شيء. حبينا معناتها ايميسيون خفيفه اللي يتفرج بها يخرج بين انفورماسيون نصيحه معناتها فهمتني. سورتو حتى كان ما يشدش شنو يعمل يشد سورتو الخايب شنو ما يعملش. اي ميكرو تروتوار باش سي بور فير امبليكي لو تونيزيان. وحبينا سورتو معناتها كي تشوف لي زيبيزود تشوف فما ديما سؤال تراه نشوفوا التونسي خاطر جوستومون احنا برشا دي زيميسيون معناتها شفنا لي توانسه فما برشا حوايج يعرفوهم غالطين دونك نحبوا نصحوا المعلومه ندقوا فيها معناتها فهمتني. دايوغ JIED est parti lui-même l'Institut de Nutrition qui a validé tous les textes معناتها اللي قلناه الكل مش copier coller خذ وكل شيء. c'est des textes validés par des nutritionnistes de l'Institut de Nutrition معناتها c'est scientifique à 100% هذه البات. مي حاولنا جوستومون نهزوه احنا ديريكتومون للتونسي معناتها التونسي ما عادش يلوج في سيت لبناني ولا سيت اترونجي عنده التونسي نتاعو ميد ان تونيزيا معناتها غيالمون سي سكي مانك او فات. معناتها انا ديما نقول احنا بتات ما عندناش بترول ما عندناش شنو مي عندنا هيومن ريسورس معناتها عندنا طاقه بشريه عظيمه معناتها التونسي il est capable d'ailleurs de s'exporter à l'étranger. والطب عندنا دو توريزم ميديكال معناتها des étrangers يجيو يديروني دوك علاش لا. Justement donc c'était le 23 octobre 2011 le jour des élections. انا وليندا ومعنا صاحبنا زاده ناخذ في قهوه avant d'aller voter comme tous les Tunisiens bon Tunisiens. اختاروا جاي les élections امشيو فوتيو. N'oubliez pas de vous inscrire avant. Voilà. Donc كان ليندا هي كانت تجي en tant qu'invitée في حنبال في الماتينال مع إيمان voilà. قالت لي on m'a proposé de rafraîchir l'émission santé نتاعهم. قلت لها ليندا علاش خيرنا ماشي لغيرنا. انا من 2006 دبلومي فارماسيان ونخمم باش نعمل ايميسيون هكاكا. قلت لها هاي نعملوا نتاعنا معناتها. Et 3 ans après, voilà, نخدموا في زون سانتي لا كروس ايميسيون جاتنا فكره 3 جمعات قبل رمضان شهر. يعني فريمون تكبسنا على الاخر وعملنا خدمه على قاعده كما قالت لك الانستيتيو نوتريسيون فاليدي وخدمنا لي تكست وكونسيبسيون وبرشا حاجات وفوالا وصلنا والحمد لله يا ربي. Heureusement الحمد لله معناتها انا بيرسونيلمون بون ديما راهو انا جو دي لا كريتيك معناتها النقد اللي يبدا بناء انا نسني دايوغ حتى في الباج نتاعنا فيسبوك ديما معناتها نحطوا ديما اون بوبليكاسيون كل نهار معناتها من الاول بدينا بشويه باش نعرفوا كل حلقه شنو فما معناتها باش اللي يتفرج يعرف روحه معناتها. بعد on a eu beaucoup de bons feedback bonne continuation bon courage. انا شخصيا je partais dans des caravanes de santé باللي j'ai des patients اللي يتفكروني قالوا لي سي معناتها من الام للبنت للناس كل كامل شرائح المجتمع معناتها toutes les catégories sociales. Ce qui est bien c'est que Flash Santé نحسها معناتها بون مازلت صغيره مي تمس الناس الكل الام البو المتثقف كي مش متثقف معناتها شكون ما تلهاش بصحته تخسر معناتها احنا نحبوا جوستومون لوبجيكتيف نتاعنا سي باش انه الناس الكل كيل كو سوا كي معناتها يلقاو عندنا دي ريبونس
فهمتني بتاتخ مش في المنوعه الاولى في الثانيه مش في الحلقه الاولى في الثانيه وبدينا شويه شويه هكا معناتها اون في دي جو في الباج فيسبوك نتاعنا نحبوا الناس زاده معناتها يسالوا فينا نجاوبوا اون انديك اسئله يجاوب عليهم جيد تو سكي نوتريسيون سكي لانتيريس لي تكست اللي يكتبهم وانا اون بونس ميم زاده فيغ notre propre portail نخمموا زاده لي زيبيزود نزيدوا نعطيو فيهم دي ديتاي فما حلقات دايوغ نقولوا للعباد في وسط الحلقه ما نحبش نحرق في الحلقات مي ما عطيناهمش المعلومات الكل اسالونا بور بوسي لي جون خاطر لاحظنا انا وجياد معناتها اللي العباد سون تري انتريسي وفما برشا دي سوجي تابو في تونس لا سانتي كيما زوم سانتي نحكيو فيها بالتونسي وبالفرنسي وكان نشوف ساعه نقولوا اش قال النبي صلى الله عليه وسلم معناتها سي لو تونيزيان هذاك هو التونسي سي فريمون اتر سامبل معناتها او فات قلت لك علاش لي فيدباك جاونا من العباد الكل بون كيما قلت لك انا شخصيا نستنى في النقد البناء نحب الناس يقولوا لنا هما اش يحبوا معناتها فهمتني كو سو سوا دايوغ جانفيت معناتها لي بروفيسيونيل دو لا كومونيكاسيون دو لا رياليزاسيون دو لا برودكسيون مي كونفرير معناتها لي زوتر فارماسيان tous les domaines معناتها فهمتني احنا حتى في الشوا معناتها في الشوا نتاع لي زيبيزود حاولنا نعملوا ان شوا راهو مش هكاكا مش رقدنا قمنا اي تراه انا قلت لك ما نحبش نحكي على لي سوجي الكل مي اخترنا دي سوجي كي يمسوا كان تونسي دايوغ في حلقات باش نحكيو برشا لغات باش نحكيو على التونسي في الغربه كيفاش يعدي رمضان تونسي صحته معناتها تونسي كي يمرض انا عندي برشا ناس يقول لك انا ما نداوي كان في تونس نعطي ثقه للطب التونسي معناتها فهمت دونك هذاك علاش معناتها الطب التونسي راهو عنده اشعاع في الخارج الناس ما يعرفوهوش اي مالوغوزمون مالغري تو سا مازلنا نشوفوا معناتها دي زيغور مازلنا نشوفوا معناتها الناس في الارياف ما يعرفوش لو بيابا معناتها فهمتني دونك نحبوا هذاك الكل مش نصلحوه معناتها كيما قلت معناتها انا وياه انا بيرسونيلمون دايوغ هو معناتها كيما قلت لك اون اي كومباتيبل معناتها اون اي ميسيون التونسي من الكبير للصغير من المراه للراجل ما لازموش يقول اي يلقى يحل البورتاي نتاعنا يلقى حل